واش راكي ديري هنا انتيا؟ راني نخدم. تخدمي وقرايتك كيفاه؟ ماي مريضة جيت remplacer لها. انت ت remplacer ها؟ راكي تقعدي بيا. ودي خدمة تخدميها. الخدمة هذه راك تهضر عليها عمتك رباتنا بيها، انت ما عجبكش الحال وغطك. وشوف باباك اللي كان ليه حق اختو كي مرمطة ومريضة واحد ما سمع بيها. فريال انا خوك الكبير نخاف عليك، على بالك بلي راني واقف معاك. واقف معايا؟ وين راك واقف معايا؟ على بالك بلي عمتك هاي مريضة فراش ماكش بابا باش تشريو لها دواء ولا لا لا. الكراي يطبطب على الباب كل يوم باش يحوس على دراهمو. دوا تاع خويا les frais تاع قرايتي. ماكش عمرها رقدت بالعشا ولا ما على بالكش؟ سمحي لي اختي ما حكيتيليش. ما حكيتلكش. على بالك finalement انت كيما باباك ça va au moins خارجها طاي طاي، مش كيما انت منافق.